سي رمضان، نشكرك اللي بعد عرضتني لهذه الزيارة تاع الاخت حفيظه، بنتنا حفيظه. هذا شرف كبير نفرح به اكثر من اللي نروح القاعة مع التكريمات نتمنى لها الصحة ان شاء الله وطول العمر، وكل عام وهي بخير، ونعاودوا نزوروك ان شاء الله، نعاودوا نزوروك بمناسبة وبغير مناسبة ان شاء الله يا ربي. تسمى راك درتي معرفة باش كل يوم تجي تزوريها. معرفه، كل يوم نجي ferme كروس نفوت عندهم. بارك الله فيك. ان شاء الله. هنا وين ferme كروس باش الناس يعرفوها باش يجوا عندها. ferme كروس عند عند حفيظة طالبي. حفيظة طالبي. طالبي. نجوا عندك ان شاء الله، نعاودوا الزياره. شكرا. ان شاء الله. شكرا. ان شاء الله.